على محمد وآل محمد. اليوم ان شاء الله جاي نسلم الاغرف لاصحابها اللي مسجلين عندنا. حجي، قواك الله. محمد وآل محمد. طبعا الف شكر للاخ المتبرع اللي وصل لنا 60 غرفه، 40 غرفة عندنا و20 غرفة بالطرق. احنا عندنا قائمة مسجلين مقدارها تقريبا 68 شخص. البارحة صارت قرعه بالليل، واكو من عندهم خرجناهم، فصارت ان شاء الله جاي نوزع هسه، وهاي جاي يستلمون هسه الغرف اول باول. نسال الله التوفيق، وان شاء الله اذا تقربت احنا كلهم جاي ندعوهم، نكتب بالفيسبوك اللي يتزوج فيدز عقد، واحنا طريقتنا نتاكد انه هو مستحق او لا، بعدين جاي نعطيه. جزاكم الله خير الجزاء. وهذول الغرف قبل شهرين ترى. اللهم صل على محمد وآل محمد. تم تسليم الاغراف الى اصحابهم، شكرا لله، شكرا للمتبرعين. نتامل بان تكون وجبة ثانية على مود هاي الناس اللي ما حصلت. على محمد وآل محمد. تم تجهيز الاغراف المسجلة حسب الاسماء اللي عندنا. يلا تعال، هاي تعال فيديو.